دي عمي الدنيا ضنب وزمانها نام. صحيح بفلوسي يا عزيزة. عزيزة يا وزة. انت عزيزة وزة. تعال يا وزة. تعال يا اهو ده بقى عمر. عمر ابن اخويا. مش ابن اخويا وبس. وابني كمان وصاحبي وحبيبي ودراع اليمين. حلو ولا لا يا حسن؟ سنيوره دفع فيها خمسه. خمسه. خش يا سلم على روح عمك. خش يا سلم. يا ولا مكسوك من ايه؟ دي زي اختك. أصله متربي معاك يا جميل بقى للزوجة. والنبي لا هشه ده العصفور وانكشنر. هنكشه ازاي بس انا سكران كده؟ لكن هنكشه.
خلينا سادة وتسهرني الليالي. ده الحب جريء قوي وغريب قوي، الوضح غريء قوي غريء قوي. حيرني ما قولش لا لا، سهرني ما قولش لا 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 لا، لكن تتعبني لا قوي. دوبني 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 بالقوي قوي قوي دوبني. اه انا فوخي. ايه بتوجعك؟ بسيط. انت منين؟ من قبلي. اجدع ناس والله، كنت هرم الحريم هم الليل، بس يا خسارة خدوني على اخوانا ودب. اسمك ايه؟ عمر. عمر؟ عاشت الاسامي يا سي عمر. تعيش. وانا عزيزة. زيزة. زيزة. تشرب ايه؟ شاي. شاي؟ بس يكون تقيل. ومش خايف تروح البلد ويبكتوك علشان نزلت مصر وما شربتش غير شاي؟ ايه ده انا شارب يا جتن. بس عاوز افوق، عاوز افوق. خمرة مصر دي لطشتها الارض. وادي يا عبده. نعم. كوباية شاي تقيل قوي. من عينيا. مالي؟ في ايه؟ يا خسارة، كان نفسي اسمع بقية الغنى. ايه؟ عجبتك؟ جدا. صوتك حلو. قليل اللي بياخد باله من حكاية صوتي دي. عندهم حق. أصلك حلوة قوي. ممكن أبقى أشوفك تاني؟ أنا كل يوم هنا في الكباريه. لا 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 لا، مش في الكباريه، بره. بكرة الصبح مثلا. الصبح؟ ليه؟ نتفسح بالنهار. يا ريت. حلوة مصر قوي. انت بتتكلمي كأنك أول مرة تشوفيها. ما هي دي فعلا أول مرة أشوف فيها مصر بالنهار، وهي منورة. دايما بشوفها بالليل والدنيا ضلمة، بيبقى شكلها وحش قوي. طب ليه؟ ايه أدعو مكتوب. انت ايه اللي خلاك تجيب لي ياسمين بدل اي ورد تاني؟ عشان بحبه. انت كمان بتحبيه؟ أيام ما كنت في البلد كنت أقطفه كل يوم وأعمله عقد وأفضل لابساه لحد ما أعمل عقد جديد تاني يوم. يا سلام، أنت لو بتحبي الياسمين للدرجة دي، ده أنا أجيب لك الياسمين اللي في الدنيا دي كلها. أنت طيب أوي يا عمر. أوي. وأنت كمان. كان أيامها عندي 14 13 سنة، وكنت بشتغل في طابونة، وأنا مروحة في ليلة كانوا 5، وكنت صغيرة، خفت قوي
من يومها عرفت ان الدنيا مش سهله وحلفت اخد حقي بايدي. يا الدنيا ليلت ولازم الحق اروح الشغل. لازم؟ ده انا مسافر بكره. بكره؟ ايوه بكره. وانا لازم اروح، لازم اروح، لكن انا مش هروح. ده بيتنا. تصبح على خير. وانت من اهله. عزيزه، عزيزه، ممكن اوصلك لفوق؟ هترجع مصر تاني؟ مش عارف، لكن هرجع اكيد. اشوف وشك بخير. عزيزة تعالي معايا. على فين؟ بلدنا. أنا عاوز أتجوزك. ليه يا عزيزة؟ ليه؟
انت ما تعرفنيش، ما تعرفش. عمر انت مش عارف بتقول ايه. هبني لك قصر في الجنة، احلام، هنعيش كل حياتنا سوا. لا يا عمر، لا، انا ما انفعكش. خليني ذكرى حلوة في حياتك وكفاية. ارجوك يا عمر. على كل حال لو غيرت فكرك هتلاقيني بكره في المحطه. القطر هيجي من الساعه 12، ومين عارف مين عارف.